واهلا بيكم حبايبي الحلوين في قناه كتب كاندي. تابعونا وهنتعلم مع بعض الحروف والارقام وهنرسم ونلون وكمان هنحكي حواديت. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه ولايك للفيديو علشان يظهر لكم كل جديد بنعمله. تعالوا ننطق مع بعض كلمات بتبدأ بحرف الألف. أسد. أسد. أرنب. أرنب. أريكة. أريكة. أبي. أبي. أخي. أخي. أقلام. أقلام. أفوكاتو. أفوكاتو. أفعى. أفعى. أهرامات. أهرامات. أولاد. أولاد. أسنان. أسنان. أشجار. أشجار. إبرة. إبرة. إبريق. إبريق. إنسان. إنسان. إناء. إناء.
يوزع. يوزع. إصبع. إصبع. إسعاف. إسعاف. إشارة. إشارة. أسطوانة. أسطوانة. أذن. أذن. أخطبوط. أخطبوط. أمي. أمي. أختي. أختي. أرز. أرز. ما هي السورة التي تبدأ بحرف الألف؟ أسد. ممتاز. ما هي السورة التي تبدأ بحرف الألف؟ يوزع. ممتاز. ما هي السورة التي تبدأ بحرف الألف؟ أخطبوط. أحسنتم أصدقائي.